أهلا بكم أصدقائي في قناة سوبر استراتيجي أفيديات. اليوم إن شاء الله سنتكلم على كيفية يعني الحصول على مبيعات في الماركت بلاس تاع فيسبوك، والطريقة اللي لازمنا نتعاملوا معها مع لي كليون أو الزبائن اللي نتحصلوا عليهم عن طريق الماركت بلاس. كما تعرفوا أن الفيسبوك يدير نوع ما في واحد السياسة ما يخليكش انك توسع في التجارة تاعك، وخاصة اذا كنت تعمل بطريقة مجانية. لذلك عندنا فرصة في الماركت بلاس لكي نتحصلوا على بعض الزبائن، فلا بد لنا ان نعرف كيفاش نتعامل معهم. اليوم كما راكم تشوفوا راني في الماركت بلاس تاعي. الماركت بلاس تاعي هذا اللي حط فيه البضائع تاع شركة جميع الجزائر. نعطيكم الطريقة اللي نتعامل ونبيع فيها في الماركت بلاس هادي مع الناس. ناخدكم آخر طلب من هذا من هذه المرأة اللي طلبت حذاء نسائي. أول حاجة منين يجيكم الطلب شوفوا نوعية السؤال اللي يطلبوا الكليون تاعك. مثلا في مثال على هذا فيما يخص هذه المرأة، ماذا قالت لي؟ قالت لي هل يعني هذه أول حاجة منطلقتها هي لا ليفريزون. لا ليفريزون يعني يعني المبلغ تاع لا ليفريزون. هذه الإنسانة تحسب مع روحها أنه ثمن الحذاء مثلا واش حاطو أنا الثمن تاعو كم، وتحوس على ثمن الحذاء، يعني تحوس على ثمن الحذاء بالذهب. راح يتقابلها بعد تديها العمولة تاع التسليم تاع التوصيل. إذا هذه من بين الاستراتيجيات تاعنا حنا باش نخدمو في البيع في الانترنت ولا في الماركت بلاس. أول حاجة هذه نديرو لها يعني قيمة كبيرة ونحسبوها. كيف نحسبوها؟ عندما انت تحط المنتوج في الماركت بلاس دير حسابك على لا ليفريزون هادي. لازم لا ليفريزون هادي تزيدها مع المنتوج. مثلا إذا كنت مثلا تخدم في مدينة، والمدينة هذيك على بالك بها بلي التوصيل 15 ولا 150 دينار، والمبلغ تاع هذيك الارتيكل هذاك مثلا ب 3000 دينار. نتا كي تعود راح تحط في الإشهار تاعك حط ديريكت 3150، لأن عندما تصطدم بزبونة كيما هذه تقولك أعطيني البري تاع لا ليفريزون، أول حاجة واش تقولها كي ترجعها تقولها مساء الخير. يعني أول حاجة تقولها أنك تبين للكليون هذاك بلي راك إنسان تحترمه. تقولو مساء الخير يا يا سيدتي، أنا هذا المبلغ أن هذا التوصيل هو مجاني. نقول لها راهو مجاني رغم أنك أنت عارفو مش مجاني، لازم تضيفو مادامك حطيت المبلغ هذاك الإجمالي تاع التوصيل كذا. نقول لها راهو مجاني هاكا باش تكسبها وتجيبها المنطقة تاعك باش تبيعها. وتزيد تقولها تزيد تفهمها من فوق، تقولها بلي التوصيل يعني والتسليك سيكون عندما يوصلون لك هذيك الحاجة، لأن أكثرية الناس الآن يحبون هذه الطريقة. عندما يستلم يعني البضاعة تاعو يخلص. هذه هي الطريقة اللي تقدر تجذب بها وتجذب بها الزبائن. بعد ما قلت لها بلي لا ليفريزون بلي راهي غراتوي، بلي راهي مجانا، وراكي تسبي عند التسليم، ماذا زادت قالت لي داكور نعم، هل يمكنني أن تبعث لي بصور أخرى؟ إذا طلب منك الزبون أنك يعني تزيد تعطيه صور على المنتوج اللي راك تبيع فيه
وما قنعتوش الصورة اللي كنحطها، حاول انك تبحث له على صور يعني تقنعوا بها وتكون واضحة وجميلة باش يزيد يطمن. مثلا هي راح تدي الحذاء، انا زدت بعثت لها هذه الصور باش تقتنع بالحذاء. شوفوا شغل الامام هذا، شوفوا شغل امامها، يعني تتأكد منه 100% بهذه الصور الواضحة. من بعد ما تقتنع هي بالصور راح تزيد تتقدم معك خطوة للأمام. ماذا راح تزيد تقول لك؟ قالت لي داكور شكرا. هل هو يعني تباع؟ يعني مش عارفتك، إذا كنت عندك واحد عندك زوج عندك ثلاثة لازم ترجعها. قلت لها هنا لا، إنه موجود. وطبعا فيما يخص الأحذية اللي عندها دي بوانتور، عندها مقاسات، لازم تعطيها المقاسات تاع الأحذية، هذا شيء مهم. فقلت لها أنا موجود وأعطيتها المقاسات 37 38 39 40. نزيد بعد هذا نزيد أنا نتأكد اسكو هاد الزبون هذا شاري ولا غير يسأل. نزيد نكذب معاها. ماذا قالت لي هل ممكن تعطيني رقم الهاتف تاعك باش نقدم طلب هنا؟ راك سمو راك جرب، راك جبتها المنطقة تاعك تقدر تقول انك قمت بالعملية بنجاح بصفة تاع 90%. 90% ما زالت لنا 10%. 10% هذه عندما تقدم لنا هي الادريس تاعها والنيميرو تاع التليفون تاعها والاسم. من بعد انا واش قلت لها، اذا كنت انت ماكش حاب تجيب لها التليفون وهي ديموندات منك التليفون، اكتب لها سامبلومون قول ما تقلقيش روحك يا مدام، اعطيني غير رقم التليفون تاعك والادريس والنون تاعك وانا نفوت لك لا كوموند تاعك. ومن بعد ايامات خلال هذا الاسبوع راهي تجيك البضاعة تاعك وتسدي. نزيد نعاود لها نأكد لها وتسدي عند تسليم البضاعة، لأن هذه مهمة ومهمة جدا في استراتيجية الإقناع بالبيع. بعد ما تعطيك هي العنوان تاعها والادريس، تدخل انت للموقع دير لا كوموند تاعك وتجيب لها تقولها اليوم اللي هي تستلم فيه البضاعة تاعها والمبلغ الإجمالي، وتزيد تعطيها السؤال الأخير وهو هل نقوم يعني الآن، هل أنت متأكدة الآن باللي خلاص نفوت لا كوموند؟ قالت لي هي هنا وي جو كونفيرم كوموند، يعني أنا متأكدة وكما نقولوا خلاص راني موافقة، لأن اقتنعت أولا بالسلعة تاعها، شافتها في الصور، اقتنعت بالليفريزون وقتها اليوم فيه، واقتنعت انها تسدد في عند الاستلام. دونك هاد لي 3 بوان مهمين، هاد النقاط 3 مهمين جدا في عملية البيع والإقناع مع الزبون. لذلك ديما نقول أنا في سياستي تاع البيع convaincre pour vendre، convaincre pour vendre يعني تقنع. من بعد تقدر تبيع، لازم تقنع الزبون بالبضاعة وبالطريقة تاع المعاملة تاعك معاه وبالاحترام تاعك ليه، هكا تضمن انك ستقوم بهذا البيع. مع الاخر كلها شكرا على الصبر تاعك معايا بكل احتمال، واتمنى لك قضاء يوم جيد. وهي مع الاخر تقول لك ميرسي ابو اوسي، وهي حبت شوفوا هنا كيف وضع القلبين هذا، يعني دو يا مدام ميرسي بور فوتر باسيونس. يعني كي قلت لها انا شكرا سيدتي على صبرك، يعني عجبتها
عجب هذا الكلام هذا والمعاملة هذه. اي بون جورني تبدا تحط عليها، يعني نتمنى لك يوم جميل حط عليها. بعد قالت وأنت أيضا. إذا مهم جدا أنك بعد. المهم اللي أكثر من هذا هو أنك الآن عاد عندك زبون، والزبون هذا ممكن يدخل في قائمة الزبائن تاعك. ممكن هذه المرأة تولي زبونة عندك المرة الثانية وتطلب منك أشياء أخرى، وممكن هي تجيب نساء أخرين يشيلوا عليك. سيكون مهمة جدا طريقة المعاملة والكلام والاحترام المتبادل بينك وبين الزبون. إذا ذهبنا إلى الموقع تاعي وشفت لاكوموند تاعي فيما يخص هذه العملية تاع اليوم، كما راكم تشوفوا هنا، هذه طريقة اللي ندير فيها أنا الماركت بلاس تاع فيسبوك. هذه مع شركة جوميا، وطبعا الطريقة تاعي نتعامل بها مع الناس جميعا بهذه الطريقة. إن شاء الله عجبكم الفيديو وخديتوا منه ولو يعني نظرة على كيفية يعني التعامل مع الزبائن في الماركت بلاس، وكيفاش ديالهم كيفاش تنعم الطريقة تاع الكلام معهم. نتمنى لكم إن شاء الله النجاح في العمل والربح في الإنترنت، وما تنسوناش بلي لايك والسبسكرايب. إن شاء الله هذه القناة جديدة مازالت يعني في طور يعني تطوير، إن شاء الله نطوروها في المستقبل معكم، ونلقاو الاستراتيجيات مع بعضنا باش نحاولوا كيفاش نربحوا ونديروا دخل إضافي في الإنترنت. استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.